السلام عليكم. بونجور تو الموند. بما انه موسم الفواكه والفواكه الزوينه، اليوم اقتراحي لكم واحد الكيك بالبرقوق. ما تمشيو فين، بقاو معايا باش تعرفوا على الوصفه. Voilà, alors c'est la saison des fruits, de bons fruits. Aujourd'hui, je vous propose une recette d'un cake aux prunes. Restez jusqu'à la fin de la vidéo pour découvrir la recette. دونك غادي نحتاجو في المقادير، غادي نحتاجو هنا 200 غرام ديال الدقيق. دونك on va avoir besoin de 200 غرام de farine blanche. غنحتاجو 90 غرام ديال السكر، 90 غرام de sucre سمول. بالنسبه للسكر هنا غادي يجي حدو قدو، يعني ناقص في السكر. الا بغيتو يجيكم شويه حلو غتضيفوا شي شويه، واحد 20 غرام ولا. alors pour le sucre, moi j'ai diminué le sucre, donc vous pouvez ajouter pour avoir un peu plus sucré. غنحتاجو 90 غرام ديال الزبده اللينه جد لينه. on va avoir besoin de beurre très mou. غنحتاجو 60 مليلتر ديال الحليب، 60 مليلتر دو لي، واحد الساشي ديال الفانيلا، واحد الساشي ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام. دونك on va avoir besoin d'un sachet de vanille ou de la vanille, un sachet de levure chimique de 8 grammes, une petite pincée de bicarbonate si vous en disposez. الا كانت عندكم البيكربونات غادي نضيفوا واحد الرشيشه. بالنسبه للبيض، الوصفه الاصليه فيها 3 د البيضات كبار، انا حيت عندي هنا البيض صغير غنستعمل 4. دونك بور لي زو en fait sur la recette initiale on dispose de 3 œufs en fait, on doit avoir 3 gros œufs, mais comme ici j'ai des petits œufs donc j'ai utilisé 4. وغنحتاجو بطبيعه الحال البرقوق. انا هنا عندي كيلو الا ربع. غادي نشوف يقدر يقدني كله، يقدر نزيد حبات او ننقص حبات. ici j'ai prévu 750 grammes de prunes et je vais voir peut-être que j'aurai besoin de plus ou de moins. donc غنبدا بالزبده. غنطربها مع السكر. donc je vais fouetter ensemble le beurre et le sucre. غادي نضيف عليهم البيض. je vais ajouter les œufs. غادي نضيف البيض. je vais ajouter les œufs. voilà. je vais encore fouetter un petit peu. غادي نطرب شي شويه. نضيف الحليب. je vais ajouter le lait. voilà. ودابا غادي ناخذ واحد سباتول. je vais prendre une spatule. alors je vais ajouter la farine. نضيف الدقيق، la levure, le bicarbonate et le sucre vanillé. السكر فانيليا تقدروا تقربوه في الاول مع انا غير نسيتو صافي. دونك vous pouvez en fait le sucre vanillé ajouter dès le départ. j'ai juste oublié donc je vais le mettre à la fin. كيف قلت لكم واحد شي شويه راس المعلقه ديال البيكربونات الا كان متوفر. دونك اون بانسي دو بيكربونات. فوالا. وغادي نخلط هادشي غير بالسباتول. Donc je vais juste mélanger à la spatule.
نتوما دغيا كتوجد لنا هاد لاباط. ها هي واجده. نتوما دغيا كتوجد هاد لاباط بكل بسرعه. غناخد المول اللي غنسرح فيه لاباط ديالي. دونك جو برون ان مول، انا خديت مول عريض كمان. وغادي نسرح فيه لاباط ديالي. دونك فوالا جو في ايطالي ما بات. انا ما غنديرش هاد الكيك عالي وما غياخدليش حتى الوقت بزاف باش يطيب. فوالا غادي نسرح لاباط ديالي بالسباتول. فوالا غتجي بحال اون كوش رقيقه، يعني ماشي عاليه. فوالا غنسرح بالسباتول مزيان، نحاول ايغاليزيها. جيسي ديغاليزي سورتو لو مول. غادي ناخذ البرقوق ديالي. جو بروند مي برون، غادي نحيدهم العظم ونقطعهم على 4 تقريبا. دونك فوالا جو بروند مي برون، جو في لي دينويوتي اي جو في لي كوبي اون 4. غادي ناخذ البرقوق ديالي اللي قطعته وغادي نحاول نستو بحال هكا، يعني بحال شي سطر غنصاوب. دونك جو بروند مي برون، جو في لي ديسبوزي اون دي ليني. دونك انا بالنسبه ليا 750 غرام اللي قلت لكم شيطت منها مازال. فوالا لي 750 غرام جو لي با يوتيليزي توت باسكو ان فيت جي دي بتيت برون، حيت عندي البرقوق صغير. وما الا كان البرقوق كبير غادي تحتاجوا غنزيد واحد السطير، غتحتاجوا كثر لان ملي غتقطعوا على 4 غادي يجي صغير. فوالا si les prunes, si vos prunes elles sont plus grosses que ça, automatiquement vous aurez besoin peut-être d'un peu plus de 750 grammes. Ici, moi, c'est nickel. غادي نسخن الفران ديالي. الفران ديالي راه مسخن على 190 درجه. دونك مون فوغ الى ايتي بريشوفي على 190 دغري. وغادي ندخل هاد الكيك ديالي اولا الكاطو ديالي يطيب. دونك جو في فير اونتري مون غاتو ا كوير حتى يتحمر لي عاد نخرجو. دونك جو في ليسي جوسكا سو كي سوا دوري en haut et je vais le faire sortir. Mon four il est préchauffé à 190. ملي نخرج الكاطو ديالي من الفران كنرشو سكر غلاسي. دونك à la sortie du four je saupoudre mon gâteau de sucre glace. Il a cuit pendant 38 à 40 minutes. انا خليته طاب هنا تقريبا 38 حتى تخليو 38 حتى ل 40 دقيقه تيتحمر مزيان كيف قلت لكم. صافي تخرجوه وترشو بسكر كلاصي. الوصفه ديال اليوم سالات. نتمنى انكم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, ma recette est terminée. J'espère qu'elle vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.